في أصوات ببساطة ما نقدر ننساها، مكالمات طوارئ انحفرت في ذاكرتنا كلنا، مو كأنها أخبار عادية، لا، كتجارب سمعية خام ومؤثرة. اليوم رح نحاول نفهم سوا ليش هالنوع من المكالمات بالذات يترك فينا أثر عميق وما يروح. وهذا هو السؤال المحوري. إيش اللي يخلي صوت معين يخترق الزمن ويبقى؟ كيف ممكن نبرة صوت أو كلمة أو حتى لحظة صمت تنقل لنا كل هذا الخوف أو الحزن أو الأمل بقوة أكبر من أي صورة ممكن نشوفها حتى بعد سنين طويلة؟ لازم نعرف إن المكالمات هذه هي أكثر من مجرد تسجيلات صوتية، هي فعلا شريان حياة، نافذة مباشرة على أزمة إنسانية في أقصى لحظاتها. هي باختصار صوت الضعف البشري الصافي في مواجهة المجهول، وهذا الصوت يربطنا بشكل مباشر بلحظات ما شفناها بعيوننا لكن كأننا عشناها بآذاننا. طيب، خلونا نبدأ بالنوع الأول من هذه المكالمات اللي تمثل رعب فردي ومنعزل. هنا الإحساس بالرعب يجي من القرب، من العلاقة الحميمية اللي يخلقها الصوت مع اللي يسمعه، كأنه همس في الأذن مباشرة. رح نبدأ بقصة مأساوية جدا من سنة 2012، مكالمة تجسد تماما كيف ممكن التناقض في الصوت يخلق رعب مستحيل ننسى. الشيء الغريب والمخيف هنا هو هذا التناقض. كيف ممكن يجتمع الرعب المطلق مع هدوء غريب؟ هذا المزيج هو اللي يخلي المكالمة تعلق في الذاكرة. صوت امرأة يائسة، لكن في نفس الوقت يحمل نبرة هدوء مخيفة وغير طبيعية أبداً. وهنا تفاصيل المأساة. كاساندرا بيركنز كانت تكلم الطوارئ بعد ما شريكها أطلق النار عليها، وكل هذا صار قدام طفلها. الهدوء النسبي هذا في مواجهة رعب ما يتصور عقل هو اللي يترك الأثر الأكبر. يخلينا نتساءل، هل هذه قوة داخلية خارقة أو صدمة شديدة لدرجة إنها جمدت كل المشاعر في هذيك اللحظة؟ والحين ننتقل لحالة ثانية من الصدمة الفردية، لكن هالمرة من زاوية مختلفة تماماً، زاوية البراءة، وهي تشهد على وحشية لا يمكن تخيلها. هذه الجملة لوحدها كافية إنها تجمد الدم في العروق. الرعب هنا ما كان في الصراخ، كان في الهمس، همس طفلة تحاول تطلب المساعدة دون ما يكشفها أبوها اللي كان يرتكب الجريمة في نفس اللحظة. إذن النقطة الحاسمة هنا هي الشجاعة المذهلة لهذه الطفلة وقدرتها على التصرف في موقف أكبر من أي شخص، فما بالكم بطفلة عمرها 8 سنوات. المكالمة كلها عبارة عن حوار متوتر، همس بين براءة الطفولة ويقظة عاملة الهاتف اللي كانت تحاول بهدوء تنقذ حياتين في نفس الوقت. وهذا يورينا بوضوح كيف ممكن الرعب ياخد أشكال صوتية مختلفة تماماً. في حالة كاساندرا الصدمة تيجي من الهدوء اللي مش طبيعي، أما في حالة طفلة تكساس الصدمة تيجي من الهمس اللي مثل الخوف والبراءة والشجاعة كلها في نفس الوقت. الحالتين تخلق اتصال حميمي ومزعج جدا مع المستمع. طيب، خلونا ننتقل من الرعب الفردي إلى الرعب الجماعي. هنا التأثير ما يجي من صوت واحد، لا، يجي من أصوات كثيرة تشكل مع بعضها سيمفونية مرعبة من الذعر والفوضى. وهذا اللي يصير في أحداث الإصابات الجماعية. في عام 2016 مدينة أورلاندو شهدت هجوم مأساوي. المكالمات اللي جت من داخل الملهى ما كانت قصة شخص واحد، كانت قصة عشرات الأشخاص اللي يعيشون نفس الكابوس في نفس اللحظة. كلمة واحدة بس تختصر حجم المأساة، عشرات. كل مكالمة من هذه المكالمات هي نافذة على زاوية مختلفة من الجحيم. صوت شخص مختبئ في الحمام وصوت تاني تحت طاولة، وكلهم يوصفون نفس المشهد المروع، وهذا الشيء يخلق فسيفساء من الذعر الجماعي. على عكس المكالمات الفردية، هذه التسجيلات تخلق إحساس بالفوضى العارمة. المستمع ما بيركز على قصة واحدة، بالعكس يغمره سيل من أصوات الخوف والألم، وهذا الشيء يرسم صورة سمعية واسعة ومفجعة للحدث. والآن ننتقل لواحدة من أكثر المآسي إيلاما وحساسية. مكالمات الطوارئ من مدرسة ساندي هوك الابتدائية تكشف عن مستوى من الرعب صعب حتى نتخيله. اللي يخلي هذه المكالمات مختلفة هو أن كثير منها لا يزال سري. السلطات قررت أن محتواها مؤلم جدا لدرجة أن ما ينفع ينتشر للعامة، وهذا القرار بحد ذاته يقول لنا كل شيء. تخيلوا حجم الرعب اللي تحمل هذه الأصوات، أصوات معلمين يحمون الأطفال بأجسادهم، وأصوات أطفال في حالة ذعر مطلق لدرجة أن سماعها يعتبر صادم جدا. بعد كل هذا الظلام خلونا ننتقل ونشوف كيف ممكن للصوت يكون برضه رمز للأمل والنجاح.
أحياناً أكثر المكالمات اللي ما ننساها هي اللي تمثل نهاية كابوس وبداية حياة جديدة. هذه المكالمة مش عن لحظة وقوع المأساة، لا، هي عن لحظة التحرر منها. هذه قصة أمان دبيري اللي لقطت صوتها من جديد بعد 10 سنين من الصمت الإجباري. العالم كان يتابع قصص اختفاء بنات كليفلاند لسنين، وفجأة بعد عقد كامل يجي هذا الصوت على خط الطوارئ، صوت حقيقي حي ويرتجف من الخوف والأمل بنفس الوقت. كانت هديك هي اللحظة اللي تحول فيها البحث إلى حقيقة واليأس إلى نجاة. يعني صوتها ما كان مجرد طلب مساعدة، كان إعلان للحرية بعد 10 سنين من الصمت، وهذا اللي يخليه قوي ومؤثر لهالدرجة. طيب، بعد ما استعرضنا كل هالحالات نوصل للسؤال الأهم: إيش هي الآلية النفسية اللي تخلي هذه التسجيلات الصوتية بالذات تعليق في أذهاننا بقوة أكبر من الصور والنصوص؟ التفسير يكمن في هذه النقاط الثلاث. أولاً، الأصالة، الصوت خام ما تقدر تجمله أو تفلتره. ثانياً، الحميمية، لما نسمع صوت شخص في أزمة خصوصاً لو كنا حاطين سماعات نحس كأنه موجود معنا، كأنه يهمس مأساته إلنا وحدنا. وأخيراً، هذا الإحساس بالقرب يحولنا إلى شهود، إحنا ما نقرأ عن الحدث، إحنا نسمعه وهو يصير، وهذا يورطنا عاطفياً بطريقة ما تقدر الصورة أو النص يسويها. وهذه هي الخلاصة: الصورة ممكن تصدمنا للحظة، لكن الصوت يتسلل لأعماقنا ويتردد صداه في ذاكرتنا. الصوت يترك مساحة لخيالنا إنه يرسم أبشع الصور، وهذا اللي يخليه في أحيان كثيرة أقوى وأكثر رسوخاً. ونختم بهذا السؤال اللي يظل عالقاً في ذهننا: هل سماع المأساة يخلينا أكثر تعاطفاً أو يتركنا نحس بالعجز؟ وكيف هذا الدليل المسموع يشكل ذاكرتنا الجماعية للأحداث اللي غيرت عالمنا؟ سؤال يستحق نتأمل فيه. شكراً لكم.